التصوير والمونتاج صلاح العراقي. مرة عندها بس ولد واحد، فراح للجهاد. من راح للجهاد استشهد، فما قالوا لها ابنك استشهد، سووا فاتحة قالوا لها هذا ابن الجيران. فقامت تغسل بالمواعين، فجتها مرة قالت لها انت جاي تسوين تغسلين تقولين ابني وعزيز علي، شلون تغسلين بالمواعين ولا تبكين له هاي؟ فسوت الولد ما جايبينه 40 يوم، فجت الأربعينية اخذت ملابسه وراحت للنجف. فقالت اسمع ايش قالت؟ قالت ارد اسال الميتين عن ابني الراح، ارد اسال الميتين عن ابني الراح، عمره بعمر 20 ما شاف الافراح. الله الله الله. ارد اسال الميتين عن ابني الراح، عمره بعمر 20 ما شاف الافراح. فدولك فدولك يا دفان بس قد لها النوم، فدولك يا دفان بس قد لها النوم، يرضى بوسط ميتين امه ويا الغروب. فدولك يا دفان بس قد لها النوم، ترضى بوسط ميتين امه ويا الغروب. ترضاها يا ابن شلون، ترضاها يا ابن شلون امك من هموم، من امس حد اليوم ما شافت النوم. ما ارجع انا اليوم ورباي اريده، ما ارجع انا اليوم ورباي اريده، واللبن يا هالناس يمشي بوريد. ما ارجع انا اليوم ورباي اريده، واللبن يا هالناس يمشي بوريده. وكان ابنها يحاكيها ويقولها، يقولها مثل عطشان يا بالجدم يا ماي، مثل عطشان يا بالجدم يا ماي، ونينك ونينك فطر الدلال. مثل عطشان يا بالجدم يا ماي، ونينك فطر الدلال. علي علي لا تخاف ابد يا ماي، علي وحسين بن حامل حميد، علي وحسين بن حامل حميد. ونينك ونينك فطر الدلال يا ماي، ونينك فطر مثل عطشان يا بالجدم يا ماي، ونينك فطر الدلال. علي لا تخاف ابد يا ماي، علي وحسين بن حامل حميد. بس القبر شدوه. هوب يوم سمعت هاجي، هوب يوم سمعت هاجي.